اقول لك صدق، بمسلسل يمكن الجزء السابع مال باب الحاره. اي. اي، انا ما شفته كامل المسلسل، بس لقيت شنو هو ابو عصام يقول ابني غلط وما ادري شنو، انت سويت بالمسلسل؟ ابني غلط؟ اي، انت غلط ويا شو اسمه ذول. هو هيك حكى علي؟ اي والله، هو ابوك حكى ابو عصام. ليش هيك؟ ما هو ما غلط وتجوز، تجوز شو اسمه فرنساوي. خلينا ساكتين، الواحد ما بده يحكي، خلينا ساكتين. بس هو يقول انا والله زعلت، شلون يحكي عليك، وانا ما قبلتها من وطبم ذول النوب لابسين بنطلونات، بس انت خوش قتلتهم. اخي هذا ابي، ما الواحد ما بيقدر يحكي شيء، الواحد اذا ابوه حكى عليه ما عليه شيء، اما ناس تانيين لا، ما بيصير. بس انا ما بيني وبينك يعني، بس بدون ما حدا يسمع، بيني وبينك هو ما تجوز والله. هو ما تجوز فرنساوي، تجوز فرنساوي. خلينا بقى، خلينا يعني، هو بيصح له ونحن ما يصح لنا، ما بيصير. بس يا عقيد انت غلطت. ليش؟ ليه بتخون خيريه؟ هيك انا بتعجبني اللفة تبعك، اللفة هاي، اللفة حلوه. هلا هاي اللفه ما انا معتمدة بالعراق، انا ما شفتها على فكره، يعني انت الوحيد اللي شفتها. لا. لا تطع نزل. يستخدمونها بالانبار. بالله؟ اي، محافظتنا. انا ما زرت الانبار والله من سوء حظي. والله شرفنا والله. والله بتشرف، والله بتشرف ان شاء الله. والله بس انزل تشرف. على العراق، عم بسمع كثير اخبار عن العراق كثير حلوه. والله طيب العراق واذا تجي الحمد لله. والله تنبسط بيها. ايه، كثير رفقاتي كثير من العراق كلهم عم يقولوا لي انه الامور تمام. خاصة شو اسمه يعني بهذا الوقت خاصة الشمال، يعني حيل حلوه، حيل حلوه. ايه، الجو قديش درجه حرارة عالية عندكم؟ انا برد عندي. لا، بالشمال زينه، يعني المصايف ذن باردات يعني. اه، تمام. ايه. تمام. الوالدة كيفها الوالده؟ والله طيب، الحمد لله. الحمد لله. سلمت لي عليها هذيك المره؟ الله يسلمك، اي والله سلمت عليها. سلم لي عليها مرة ثانيه. ابشر. امانه ها. والله ابشر ابشر، اقول شو صار لك. بالوردات؟ الوردات شو صار؟ والله ما ادري شو، انت حاط ورد ورا راسك، ما ادري. مو انت هدول اللي دبيتهم الوردات، اخذتهم وحطيتهم عندي. شو كنت بدك تقول لي؟ تفضل تفضل. شو اسمه هاي باب الحاره طلعت الشنب هاي، يعني مو fake يعني. لا لا، مش fake. عندي هلا في ناس انت عندك مو fake؟ لا طبعا لا. هذا هلا بس أنا والله في ممثلين تشتغل اكثر من دور بنفس الوقت، بيضطروا يركبوا. اقول لك عندك علاقة بالفنان شو اسمه؟ ما لي علاقة بحدا. لا، بس بدك تخابر لي اياه، قول له حسام تابع المسلسل وبالاخير الحلقة الاخيرة ما يقتل هذا الزلمه. مين؟ اي؟ مسلسل العربشي شفته؟ لك والله انا بتعرف، والله العظيم ما بشوف مسلسل، والله العظيم ما بتفرج على التلفزيون انا. أمان اخر الله اقسم بالله. استاذ وائل متابع مسلسل شهر وانتظر يقتل هذا ابو صبحي، ما ادري شو اسمه، ابو صالح، ما ادري من هو، وبالاخير الحلقة الاخيرة ما يقتله، والله ما تتقار. المسلسل تبع العربجي تبع باسم ياخر، ايه خلص، والله لقله. ايه. انا اذا شفته والله لقله وين هذا ما قتلوه؟ لمين ما قتلوه؟ مين؟ والله ما ادري، نسيته، ما ادري شو اسمه، ابو صبحي، ما ادري، ابو حمزه. اي. ابو حمزة وش اسمها ونسيت هاي الخانو والخانو، ما ادري شو، دريه. خلص، والله لقله، والله اذا شفته لقله، والله ان شاء الله هلا السنة هي اذا شفته لقله، والله حبيب قلبي. استاذ وائل، انت ما تطلع مسلسلات كوميدية يمكن، ما شايفك. والله لسه هلا شوف كوميديا صرف صرف هيك، يعني كوميديا 100% لسه، بس والله بحب كثير، يعني بحب كثير اني اعمل كوميدي، كثير بحب. بس ما يعني يبدو لهلا لسه. هلا شوف شوف شوف، المسلسلات الكوميدية عنا بالعالم العربي ما في كثير نصوص، قليل جدا. يعني المسلسلات التراجيدية او الدراما اكثر من الكوميدي. بس اذا صح لي فورا فورا. يعني انا كثير بحب الكوميديا كثير، مو شوي والله. والله. صدقا. بس انا اقول لك انت دور العقيد، خاصة بالجزء السابع، الا موت موت يخبل. يا حبيب قلبي، بس خلص، نحن بنحكي، انا حاطط الموضوع براسي والله. ان شاء الله، ان شاء الله. والله إيه، ان شاء الله. بس انت انبسطت. كيفك باللهجة قبل انبسطت، كيفك باللهجة السوريه؟ ايه، شو عليه؟ شو ها؟ شو؟ يلا يلا، انبسطت بشوفتك. ظبط لي موضوع اللهجة شوي السوريه، يعني شوي، عرفت كيف؟ ظبط كيف هيك. اضبطها هاي؟ يعني شو كيف ضبطها؟ احاول انه هيك تحكي لك كلمتين بس ثلاثه. هو انا يعني لانه ما في كثير هلا. يا اما بدك تشتغل لك دور باللهجة العراقيه. سوريا، يعني انا اقول لك اذا نص اضبطه يعني. لا لا لا، بدك تظبطها بس. حسام حبيب قلبي انت، I love you so much حبيبي. اهلين. اشوفك. اهلين اهلين بالابضاي والله. بلشت تعفس. هاي لعبان نفس هاي، هاي مو لهجه هاي. هلا مبدئيا بنحكي بهذا الموضوع. انا صار لي 3 شهور ماني طالع تيك توك، هي اول يوم والله بعد 3 شهور. فاقدينك لي والله، صار لك فتره. ايه، صار لي فتره، وانبسطت كثير انه انا طلعنا سوا. يا هلا حبيبي يا حبيبي استاذ وائل. يعني انت من الناس اللي والله بحبهم والله كثير كثير. مشتاق لك، والله مشتاق لك ايه. حيل. انا رح ابعث لك مرة ثانيه، رح ابعث لك ماشي ان مشان شاء الله. ترجع تسيف رقمي، عرفت علي ان كيف؟ شاء الله. اذا راحت من عندك الارقام، okay؟ ماشي قلبي، ماشي قلبي. يلا سلام، سلم على يلا الجميع. مع سلام. السلامه، مع مع السلامه. السلامه، مع استاذ السلامه. وائل. مع السلامه. كيف كنا نطلع؟ والله نسيت من وين. والله يلوق لي دور العقيد، يلوق لي دور العقيد، مو عقيد على قد فلوسك يا ول، بس تاخذيهم.